اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اخباركم؟ هانيين؟ صحتكم لاباس؟ كي درتو مع هاد الحراره؟ الحمد لله، اللهم ارحمنا. اللي جات في وقتها مرحبا بها. فيديو جديد اختي، مرحبا بك معايا. اللي اول مرة كتشوف قناتي مرحبا والف مرحبا. المهم اول حاجة بغيت نشكر البنات اللي خلاو لي تعليق زوين. فين غبرتي؟ فين غبرتي؟ انا اختي رجعت، انا الحبيبة ديالي رجعت معاكم. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم وعلى التعاليق الزوينة ديالكم. ثاني حاجة كنبغي نشكر كاع اللي زعما كاينه صيفط ليا في الخاص وقال لي على سلامتك انتي وبنتك، الله زعما دعا معاها، والله شكرا لكم بزاف. شكرا لاي واحد دعا ليا مع بنتي، لا يخطيه. بالنسبة للامهات اللي خلاو لي تعليق انهم غيفطموا وليداتهم في هذا الصيف ان شاء الله، فكنقول لك تشجعي، ما تخافيش، غير ديري ال courage وتشجعي وصبري. اهم حاجة الصبر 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 باش تقدي دوزي من هذه المرحله. شوفي راه هي مرحلة وغادي تدوز، يعني راه فترة وغادي تدوزيها انت ووليدك ولا انت وبنيتك، غير شوية الصبر. كاين اللي الوليدات سبحان الله العظيم كيعطيهم الله واحد القناعة وواحد الصبر دغيا كينساوها، كاين اللي لا ما كينساهاش دغيا، كيدوزها لك واحد السيمانة ولا واحد 15 يوم ديال البكا ديال الغوات، ما عندوش الخاطر، كيمرض، كتجي السخانه، انت كتمرضي براسك. غير الصبر الصبر الصبر، خليه على خاطرو، ما تغيروش ولا ما تغيريهاش. والله يعطيكم الصبر كاملين، انت وياه ولا انت وياها. وهادشي اللي غادي نقول لكم. ثاني حاجة بالنسبة للبنات اللي سولوني فين جا هذاك البلاصة اللي كنت فيها اخر مره، هذاك اوتيل فرح في الرباط. في واحد الاطلاله زوينه، واحد ال café restaurant فيه الفوق ديالو زوينة الصراحه، كتجلسي كتشوفي الرباط كامل من تما، المنظر فن فن زعما كاين غزال. صافي، هادو هما الاسئلة اللي كانوا جاوني، جاوبت عليهم. دابا ان شاء الله غادي نديكم معايا لعند جارتنا حادة ولا امي حادة، راكم عارفينها، كنت déjà صورت عندها العام اللي فات صداقه كانت دارتها. هاد العام مسكينه الام ديالها توفات ليها هاد الشهر هذا، الله يرحمها والله يرزقها الصبر، واللي مات ليه ميمتو الله يرحمها، واللي عنده ميمتو الله يخليها ليه، واللي مريض الله يشافيها ليه يا ربي. توفات ليها الام ديالها مسكينه ودايره صدقه ومعيط على الجيران والناس العزايه غيجيو يعزيوها، فجمعاتهم وقالت غندير صدقه على روح الام ديالها، وغنديكم معايا وغنشارك معكم الطياب ديال خالتي فاطمة. هذا تحت طلب واحد المتتبعه وصديقه ديال خالتي فاطمة. تحية ليها من هنايا، راه غتشوف la vidéo، خلي لي التعليق تحت la vidéo. هاد طلب خاص ليها، بغات تعرف كيفاش خالتي فاطمة كطيب، لانه الصراحة طيابها بنين ولذيذ بشهادة الجميع، ماشي بشهادة ديالي انايا، بشهادة الجميع. فلهذا قلت غادي نصور فيديو وغادي نرميه هنا عندي في القناه، الطريقة ديال الطياب ديالها ديال الدجاج، كيفاش كتشرملو، كيفاش كدير ليه. المهم خليكم معايا بلا ما نطول عليكم بزاف بزاف الهضره، خليكم معايا ما تمشيو فين، تبقاو معايا من la vidéo من الاول حتى الاخر. ولو وصلتي معايا حتى لهنا اختي واحد ال like كتشجعي ليا اختي. يلا خليكم معايا. طحنين هنايا الثومه والحامض معصر والربيع. الثومه والحامض معصر والربيع. اي. طحنتيهم؟ طحنتهم. بغيت دير فيديو هريسه، ها هي نزيدو على داكشي باش نشرملو. كنديرو الحامض مصير هكايا كنقطعوه. الخرقوم ديال الخبط، وهنا البنات كتزيد الخرقوم باكية كما كتشوفوا، وغادي تزيد هنا ضامات ديال السمن وديال الدجاج. هانتوما انا غتشوفوهم هنايا ضامات ديال السمن وديال الدجاج. انا حيدت الصوت ديال خالتي فاطمة لانه داخل مع ولادي والغوات ديالهم، راكم عارفين مع الوليدات ما شاء الله عليهم تيخليوك ديري حتى شي حاجة. المهم انا صورت لكم هنايا ديال الدجاج وديال السمن، هادو الضامات. اللي عندك الا كان عندك الدجاج بزاف كديري جوج باكيات، كان عندك الدجاج شي 30 ديري نص باكية حتى كتزيدي الاخر في الطنجره. ها جوج، لاباس الحمد لله. أربعة. شحال تقريبا؟ ها أنت كنقدر بيدي، ها كندير جوج حفنات. ها حنا اللي كندير حفنة. كنقويش البزار، هذا البزار الابيض. كنتحر بزاف، كنشرمو بيض الدجاج كتجي مزيانه. كتباع عند العطار. شنو تتقولي لي يعطيك؟ خليطه ديال تشرموله الدجاج. كيعود كيطيب في الكاميرا كنرمي عليه ثاني شوية تاع البسيبيسه. كنخلطوه بحال هكا، ما كنديروش الملحة حيت هادشي كلشي مديرين راه مالح، ما ديروش الملحة حيت الدجاج مغسول بالملحه. باش هاد الشرموله الهريسه فيها الحامض مالحين، كنور مالح. حيداري. مرقده في الحامض، طحنا الحامض وخاويه عليه كنرقد فيه. نحيدنا من الفريكو ونحطو في الحامض. جلسي يعني. عطينا العود اللي عندك الياس. عطيني امي العود، عطيها. راه هذاك العود. ندير فوق الطابله هذا. طيبي مع جدك، طيبي معاها. صافي هنا كما كتشوفوا راه كتدخل العطريه فيه مزيان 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 مزيان، كتدخل العطريه وكتقبوا بهذاك العود كتكو. سمحوا لي على تبارك البنات، كما كتشوفوا كيفاش كدير ليه الطريقة ديالو. ها انتم راه كتشرملو مزيان في العطريه. وهاد الشيء راه البنات راه دارتو في الليل، هاد الشرموله شرملات الدجاج في الليل وخلاتو بايت فيه، بايت في العطريه ماشي بالنهار بنهار. وهنايا راه كتشد ليه رجيلاتو بواحد الخيط بحال هكاك، راكم عارفين باش ما يتحلش ليها. هذا الخيط البنات راه هو الخيط ديال الخيشه ديال الطحين، ملي كتسربوا الطحين كتاخذوا داك الخيط ديالو كينفع كتحتفظوا به، راه هو اللي كدير ليه باش كتلاقي، ولا خيط عادي. المهم كل شنو غادي يدير، فهمتوا؟ صافي وكتستفوا هكا في الطنجره كما كتشوفوا معايا. صافي كما شفتوا غتستفوا كامل. وهنايا راه عندها جوج طناجر غدير فيهم الدجاج. عرفتوا يا البنات ما شهيتكم، اللي كتوحم تسمح لينا واللي تشهاتو تسمح لينا، ولكن راه الصراحة جا بنين بشهادة الجميع اللي ذاقو تيقول الله يعطيه الصحة اللي طيبات. المهم راه عكوزتي طيابه ماهره ما شاء الله عليها. هنا البنات بعد ما طاب الدجاج حيداتو حتى تحمروا، حتى غادي تيقربوا يجيو الناس هكا وتحمروا. هنا دارت الدجاج هنايا، وهذه السفه حتى هي طيبتها بقات لها غير التفويره الاخرى. وانا مشيت هنايا قديت طبيصله ديال الحلوة ديال دوازاتاي، ستفت الفقاس وستفت غريبة. صراحة الفقاس جا بنين، ستفتو هكا في الطبسيل بحال على هذا الشكل هكا، وستفت غريبة حتى هيايا. حتى غريبة راه هي خالتي فاطمة اللي دارتها، صراحة جات بنينه غزاله كتذوب في الفم، ما نشكرهاش ليكم. المهم استفنا هكا الطبيصله ديال الحلوة اللي غيدوزو مع اتاي، جوج كيلات دوازاتاي وصافي. وسمحوا لي البنات والله الا يسمحوا لي على الصداع، كان مونطي لكم ولادي حدايا ما بغاوش يسكتوا. المهم صافي هنا قربوا العيالات يدخلوا، وجدنا البخور باش نبخروهم وداك الشيء. درنا هكايا المبخره تشعل ودرنا فيها البخور، راكم عارفين ريحه البخور ملي كيجيو عندك الناس كترحبي بهم البخور وسميتو والريحه، المهم اللي كان عندك. المهم صافي تبخروا شربوا اتاي، بدنا كنحطوا العشاء. شوفوا. بنه يا سلام، الدغميره يا سلام. صراحة الله انا راه كنصور لكم من قلب الحدث في الكوزينة، هي كتحط كندير. المهم هنا زوقنا السفه بهذا الشكل هذا، الطبق الثاني السفه بالزبيب وقرفه وكاوكاو. المهم داكشي بني.